توني أعرف إن في موز بحريني، أحس أحلى من الغير. البحريني يا حبيبي موجود، هذا نزرع حبيبي في ماء، يبغى له مكان فيها كله ماء على طول، كل ما صار الماء عنده استوى. هاي كل سنة الشجرة تثمر مرة واحدة وتموت، يطلعون أولادها وتثمر كل سنة، يعني الأولاد مالها على طول تطلع على طول. متينة هي قوية، شجرتها قوية مستوية، أي بعد هو يكبر، بس شلناه الحين عشان لو بتناضجه مثلا في مكان دافي بعد تاكله. من سنين نزرع احنا، من سنين، من أيام جدي رحمه الله نزرع الموز، ما تركنا على طول، من سنين هي زراعة الموز عندنا.